عدد الوحدات انت اللي بتحدديها حسب طول الشال بدك اياه، او سكارف، ممكن تعمليه شال وممكن تعمليه سكارف. اول اشي كيف نرتبهم؟ هليت اقل اشي مثلا لو بدك تعمليه سكارف هتعملي مثلا 10 وحدات زي هدول. اوكي، هليت هي هو شكل سداسي زي ما انتم شايفين. بهذا الشكل بنجيب اول واحدة. طيب بعدين وين التانية هحطها؟ خلينا هيك نعملها. التانية وين هحطها؟ هاي التانية هروح اجيب الطرف المثلث هذا مع المثلث هذا بهذا الشكل، ضلع مع الضلع، والتانية جنب هاي بالضبط الضلع التاني مع الضلع التاني، وبالتالي هيك هيكونوا على بعضهم. واحد، بعدين اثنين، الصف الثالث ثلاثة، الصف الرابع أربعة، الصف الخامس خمسة، وهكذا. كل صف اسمه حسب الدور. الدور الأولاني يعني واحدة، الدور الثاني يعني اثنين، الدور الثالث يعني 3 وحدات. طيب قلنا نحطهم، احنا ما نستعجل ونحط زي ما أنا برتب. حطينا الأولى هان، الثانية، الثالثة. أوكي، هجيبهم هيك عشان نشوف اللي بعديهم. هلقيت هجيب الرابعة، أنا ما عملتها واحدة عشان الوقت وننزلها على الوقت بإذن الله. هاي الرابعة قلنا نحطها. شايفين احنا هنا التانية أول وحدة هاي في الصف الأخير هان. هنروح على هاي الضلع وهاي ضلع، ضلعين، هنروح على الضلع الأولاني ونحط بهذا الشكل، أو يعني زي كأنها نص وحدة طالعة بهذا الشكل. هلقيت الوحدة اللي بعدها هنحطها في هذا المكان بين التنتين. الوحدة اللي بعديها هاي الخامسة هنحطها في هذا المكان. هذا الضلع مع هذا الضلع، يعني أنا القص يعني قدر الإمكاني حاولت أظبطه. كأنه شايفين هيك نص وحدة طالعة على هان ونص وحدة هان. أوكي، هلقيت هاي واحدة والتانية خليهم. هلقيت ايش بدنا نعمل الآن؟ نحط رقم 7. وين نحطها؟ هاي 7 احطها في هذا المكان؟ لا، ما استعجلش. انا في كتير بستعجل بحطه هنا، بقول اتلخبطت مش قادرة اربط زي الناس. لا، انت زي ما قلت لك هاي الوحدة بقى فوقها هاي، وهي الوحدة ما بحط في هذا الضلع. هاي في ضلع هان وضلع هان، شايفين هي ضلع واحد اثنين، بحطها بالضلع الاولاني كأنه نص وحدة طالعة. اللي بعديها الثامنة، الوحدة الثامنة هعمل في هذا المكان. طب والوحدة التاسعة في هذا المكان بين الوحدتين، بين الوحدتين. والوحدة العاشرة برضو هحطها في هذا المكان. شايفين العاشرة في هذا المكان هاي، وبالتالي هيك هاي شايفين هاي واحدة، الثانية اثنين، في الدور الثالث 3، في الدور الرابع 4، والدور الخامس لو بدي اعمل في الخامس خلينا نشوف. هاي الوحدة الخامسة في الدور الخامس وين بدي احطها؟ في هذا المكان؟ لا. في هذا المكان؟ لا. استعجل واحط تنتين فوق بعض؟ لا، بالترتيب سطر سطر. هلقيت هاي السابعة اللي هي اخر اول واحدة في عندي في الدور الاخير، بروح هاي في ضلع هنا وفي ضلع هنا، بحطها في الضلع بهذا الشكل. اللي بعديها هحطها هان، اللي بعديها هحطها هان، اللي بعديها بحطها هان. اللي خلصت؟ لا لسه. وين بحط اخر واحدة؟ في الضلع. هي خلصت شبكت هنا في الضلع اللي كان موجود هان، لازم اشبك في اخر واحدة في الضلع الاخير. كل واحدة ضلعين من فوق مشبوكين بالدور اللي بعديه بهذا الشكل هيكون عندي، وكأنه زي ما قلت لكم نص وحدة طالعة. طيب هل هذا بالنسبة للترتيب؟ طيب اللي حابة يكون آخر دور التعرج هذا، هي حرة بتعمل هذا الشال كله هيك من دون نص وحدات. اللي حابة يكون أرتب
ويكون بالنص وحدات اللي هي عملناهم هدول النص وحدات وين هنحطهم وكم عددهم. هلقيت هنحكي لكم. هلقيت آخر دور نعتبر ان احنا عملنا هذا اللي قدامي، آخر دور 4 وحدات، لازم الدور اللي بعديه 5 وحدات، يعني نفس الترتيب بس نص. طيب كيف هنعمل؟ برضو بنفس الاشي، هي عبارة عن نص بس نفس الاشي. هاي أول وحدة هنحطها بهذا الشكل، شايفين؟ هاي أول وحدة بهذا الشكل، الثانية هنحطها بهذا الشكل، الثانية بهذا الشكل، يعني برضو كأنه الربع الأولاني في هذا المكان أو نص هاي الوحدة لبرا، بعدين في هذا المكان، بعدين أنا عملت وراء عشان يسهل عليكي، بعدين بروح في هذا المكان بحطها، بعدين اللي بعديها بحطها في هذا المكان. خليت آخر وحدة وين بحطها في هذا المكان. إن شاء الله يا رب توفقت في تصوير الاشي لكم، وبالتالي صار عندي آخر سطر عبارة عن سطر كامل زي الشلات اللي بتنعمل من أول للآخر أو من تحت من فوق لتحت أو من تحت لفوق بهذا الشكل. يعني نبدأ دور الأولاني وحدة، تنتين، بعدين 3، 4، بعدين لو نص أو كاملة نفس الفكرة 5. احنا بنستخدم النص عشان يكون سطر واحد في كل واحدة منهم، في كل واحدة اللي فوقها، في كل واحدة هيها اللي فوقها حربطها في مكانين، هي 1 2، الثانية حربطها في مكانين 1 2، اللي جنبها حربطها في مكانين 1 2، وهكذا في كل واحدة حربط في تنتين، في كل واحدة حربط في جهتين في الدور اللي بعديها، اوكي، وفي نفسهم حربطهم في كل واحدة حربطها في الثانية. هلقيت طريقة الربط حيكون بإذن الله، بس أول إشي كيف نصفتهم. هلقيت بروح بجيب القياس بمسطرة من هان بقيس لهان بعد ما صفتهم هيك، أو تمام خلص هيك تمام الطول المناسب إلي ببدأ أشبكهم. إذا ما عجبني أو شفته قصير بروح بضيف الدور الثاني اللي بعديه، وهكذا وهكذا لا طول مناسب. إذا حابة هذه الوردة تكون أكبر أنت هتستخدمي هتعملي عمود بلفتين بدل عمود بلفة براحتك. يعني هذه بإمكانك تعمليها عمود بلفة أو عمود بلفتين، وبإمكانك تلعبي بالخيوط تكبر وتصغر حسب ما بدك. لو قسنا الوحدة أنا عندي هاي 14 سنتي قياس الوحدة، كل وحدة قطرها زي هي نفس الشغل الدائري قطرها 14 سنتي، لألا حابة تسأل عن قطر الدائرة. هلقيت بالنسبة لربط الوحدات مع بعض، هي السلاسل ما هترتبط الأعمدة مع الأعمدة. في طريقتين للربط هشرح لكم إياها بإذن الله، بس مبدئيا أول إشي هنربط بهذا الشكل كل واحدة بالتانية، هي واحدة بواحدة بنربطها بهذا الشكل، بعدين نيجي نربط هاي مع هادي، يا بتقصي الخيط بين الانتقال، يا بتقصي الخيط يا بتعملي في هذا المكان بتدخلي فيها سلسلة بعدين بتدخليها في هذا المكان. كمان في هذا المكان نفس الطريقة، لما نعمل الثلاثة مع بعض نقول لو قلنا هذا الصف الثالث واحدة أو نص، فإحنا بنيجي بنربط بهذا الشكل الأعمدة مع الأعمدة، بعدين بنيجي بنربط هذه الأعمدة مع الأعمدة، بعدين بنيجي من هان نربط الأعمدة مع الأعمدة، بعدين كمان بنروح على هاي بنربط الأعمدة مع الأعمدة. يعني كل أعمدة بما يقابلها حربط، في كل وحدة حربط في مكانين، هاي الوحدة حربط في هذا المكان وهذا المكان. الآن هذه الوحدة حربط في هذا المكان وفي هذا المكان تنتين،
وهكذا في كل وحدة. الآن بجيب وحدة اللي في الدور اللي بعديه، هربط كل وحدة زي هذه هترتبط في مكانين، كل وحدة اللي بعديها هترتبط في اللي قبلها وفي اللي بعدها وهكذا. اوكي، هليت بنشوف الطريقة. طريقة الربط، هاي أول وحدة وهذه الثانية اللي هربطها في هذا المكان. فأنا هاي الوحدة الأولى بأخذ الوحدة الثانية وبحطها على الوحدة الأولى وبشتغل على ظهر الشغل. هذه مع هذه على الظهر بهذا الشكل، وهذه على ظهرها، يعني التنتين جوا هان الشغل، وجه الشغل هان، وهنا وجه الشغل، وهنا ظهرها، وهذه هنا ظهرها. هلقيت بروح بحط السلاسل، عندي السلاسل بهذا الشكل، والغرز أنا متأكدة إنه هان في الدور هذا 11 عمود، وهنا في 11 عمود، وبالتالي بحطهم على بعض بهذا الشكل. هلقيت بروح على الحلقة الخلفية، مش أنا عندي هان بعد السلاسل في أول عمود في حلقة أمامية وحلقة خلفية، هشتغل على الحلقة الأمامية اللي عندي بالنسبة لي الآن، والحلقة هان في هذا المكان في المقابل إلها هان في حلقة أمامية وحلقة خلفية. هروح على الحلقة الخلفية بهذا الشكل، يعني الحلقة الخلفية من هان والحلقة الخلفية من هان، هروح أخدهم وأعمل بالإبرة التنظيف هذا الطريقة. هاي الطريقة الأولى. بعدين هروح برجع تاني على هذا المكان، بروح اخد الحلقة الخلفية، شايفين الحلقة الخلفية بس مع الحلقة الخلفية لهان، لو بإبرة أوضح، بس هي هاي الإبرة عندي كبيرة. هانا الحلقة الخلفية مع هانا أمامية وهانا خلفية، هروح مع الخلفية من هنا مع الخلفية من هنا بهذا الشكل. هسحب خيطي وبرتب الشغل وبسحب. هلقيت كمان مرة هانا أمامي وهانا خلفي، هاخد الخلفي بس، وفي المقابل إلها أمامي وخلفي هروح اخد الخلفي بس وأسحب الخيط، وهكذا الخلفي من هان مع الخلفي من هان، الخلفي من هنا من الوحدة الأولى والخلفي من الوحدة الثانية، واستمر بنفس الطريقة. سهلات هم على فكرة كتير سهلات، لما هيهم وضحات انك انت بتدخلي من دون ما تفكري وين الخلفي. لو عملتي هيك مباشرة الخلفية هتيجي مع الخلفية. استمر بنفس الطريقة، كل غرزة من هنا هتلاقي لها غرزة ما يقابلها في الجهة الثانية. هاي الغرزة الخلفية لآخر واحدة مع الغرزة الخلفية لهان، وخلاص بهذا الشكل. شوف كيف ربطهم مع بعض بهذه، شايفين كيف أحلى. بلا الوحدة الثانية بدنا نعملها بالإبرة العادية، إبرة السنارة تبعتي اللي أنا اشتغلت فيها. هاي الوحدة برضو في خلصت، هاي واحدة ربطت أنا في هذا المكان زي ما شرحت لكم إياه بالنظري، وأورجيكم إياه بالعملي. في كل واحدة هربط في واحد وفي الثاني، حاجة أنا هان وحربط في هذا المكان برضو نفس الاشي. هذا الوجه وهذا الوجه حيكونوا على بعض، والظهر هو الظهر إلي عشان أسهل لي بالشغل كتير. هلقيت هاي هحطها مع هذه السلاسل زي ما قلنا ما بنربطش فيها. أول واحدة هذه بنحطها مع هاي السلاسل زي ما قلنا ما بنربط فيها. أول واحدة بهذا الشكل بنعمل عقدة البداية، بعدين ندخل فيه برضو بنفس الطريقة نفس الكلام. هاي هان في أول واحدة عندي حلقة أمامية وحلقة خلفية، هاخد الحلقة الخلفية، وفي هذا المكان في أول واحدة
في حلقة أمامية وحلقة خلفية، هروح على الحلقة الخلفية برضو بنفس الشيء. يعني طريقتين بشتغل على حلقات الخلفيات، سواء كانت بالإبرة العادية أو بالسنارة تبعت الكروشيه، إبرة التنظيف أو سنارة الكروشيه. بعمل بهذا الشكل. بعدين بروح أخذ الحلقة الخلفية من هان والحلقة الخلفية بما يقابلها، وأعمل غرزة منزلقة. تاني أروح الحلقة الخلفية اللي من هنا والحلقة الخلفية من المقابل إلها، وأعمل غرزة منزلقة. هنا أمامي خلفي. تاني اللي شوفنا من غير لغة، هنا في أول واحدة أمامي وخلفي، هاخد الأمامية بالنسبة لي، وهنا الأمامي وهنا خلفي، هاخد الخلفية من هنا. أنا بقول على الخلفي اللي هو قصدي للغرزة للشغل بهذا الشكل. بس هو لما تكون قلباها انت قدامك هذه الأمامية، وهنا أمامي وخلفي، هتاخدوا الخلفية، هتعملي منزلقة قدامك هان أمامي وخلفي، هاي تاخدي الأمامية وبتاخدي الخلفية من هان، واحدة أمامية واحدة خلفية. الأولى اللي قدامك هتاخدي الأمامية، واللي وراها هتاخدي الخلفية وتعملي غرزة منزلقة. هاخد الأمامية ومن هان أمامي وخلفي، هاخد الخلفي وأعمل غرزة منزلقة. في أمامي وخلفي هاخد الأمامي، وهنا أمامي خلفي هاخد الخلفي وأعمل منزلقة. وهنا تاني أمامي خلفي هاخد الأمامية القدامي أول واحدة، وهنا 1 2 أمامي وخلفي هاخد الخلفية وأعمل غرزة منزلقة. وبهيك يكون الربط رقم 2 قدامك. فأنت تختاري زي ما تحبي. شايفين طريقتين؟ بالتالي هيك شايفين الطريقتين زي بعض، هادي وهادي ما بيختلفوا، بس هادي بالسنارة وهاي هادي اللي بالشمال هاي بالسنارة وهادي بإبرة التنظيف، كل واحدة حسب ما بدها. بعدين بتقص الخيط من هنا بتقص الخيط من هنا، بتثبتيهم في واحدة من هان، وبعدين بتكملي تربطي هادي مع هادي برضو بنفس الطريقة، بتحطيهم هيك على بعضيهم وبتربطي هدول مع بعض. بعدين بتقص الخيط، وهكذا كل واحدة لحالة بتربطيهم من الجهة يا من هان يا من هان، كل تنتين بتربطيهم من جهة واحدة. وهنا هنربط هان ونربط هان، وبعدين لما نحط واحدة هان هنربط هان، بعدين لما نحط واحدة هان هنربطها من هنا في هذا المكان. هلقيت في الدور اللي بعديه حاجي اربط هادي باللي مقابلها، بعدين هحط التاني اعمل التانية واربط هاي الجهة مع هذه الجهة، وبنفس الوقت بربط هذه الجهة مع هذه الجهة. بعدين بحط اللي بعديها في هذا المكان بربط هذه مع هذه، وهكذا لكل الدور. اتمنى يكون الربط واضح وسهل، وإن شاء الله بنشوفكم في فيديو تاني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.